ايوا القضية تاع الدقان. الدقان فيه جوج. اللي هما؟ فيه المطرقة والمجمر. فيه المطرقة وفيه المجمر. المطرقة هي كيحكوا البلاصة ديال الشاسي وكيضربوا شاسي اخر، كيضربوا نمره اخرى. بعض المرات كيجيبوا اليد ديال الروبو، دوك المعامل اللي مابقاوش خدامين، وكيخدموها وكيضربوها بالروبو. هذيك البرا اللي كتشوف انت كدير بحال هكذا، كيمشيو يجيبوا دوك الروبوات القدام، هذيك اليد، ولكن الهدف هو ال numéro châssis اللي غايدير. المهم la visite ما يقشعش فيها. حتى ولا لقشع فيها، هو اصلا la visite ممنوع عليه يكرر، كيشوفها بالعين المجردة، وملي كيحطها الروبو راه ما يعيقش بها، مازال ضربوها بالمطرقه. كتكون واحد ضربوها بالطارو نوع من الشك، ما كتكون طالعه نازله الهواء بيناتهم، لان انت كيكون عندك spécimen ديال الفروه اللي تيقولوا سميتو ديال الشاسي، كيعطوك spécimen كي دايرة هاد الشركات، هاد النوع من الطوموبيلات شنو.